اول شيء شكرا لك. وفعلا في كثير عالم مش ما قصة بتتجاهل هالامور، ما بتنتبه لها، يعني ما عندها خبره. علاوي على شيء بدي ركز على شغله خاصة، بدهم يشتروا شقه ببنايه، من خلال تجاربنا مع الناس يعني اهم شيء كمان تتاكدوا من موضوع الجيران، تعاون لجنة البناية، تشوفوا هالشيء مناسب لإلكم، تشوفوا هل ترى في ازعاج من الجيران، حدا متعدي على السطح، هاي كلها الواحد لازم ينتبه لها. يشوفوا المي، الكهرباء، تمديدات، الاشتراكات البناية، يا هل ترى اعضاء البناية بيتعاونوا، الجيران متعاونين، خرب شيء بالبناية بيتصلح، بيصلحوه، الكل بيتعاونوا. هاي كلها امور بتاثر. يعني الواحد بده يروح يشتري، هي واحد بس يشتري شقه او شيء سكن يسكن فيه، عم يشتري ليرتاح من قصص هم الاجار وشيء لإله، يعني بده تعيش يعني ويرتاح راسه. كمان بالاضافة للامور القانونية، هاي الامور بدكم تلتفتوا لها. okay، يعني انا عم بحكيكم من خبره، عم بحكيكم من منطلق شيء صار وعم بيصير وبيضلوا يصير.